بيك في مصر اونلاين. يعني كلمنا في البدايه عن وجودك النهارده على ريد كاربت يعني. الحمد لله رب العالمين، هذه نعمة كبيرة انه نشوف الدعاة دلوقتي على الريد كاربت، وانه كلهم برامج سواء كانت عربية او مصرية، سواء كانت شخصيات مصرية او شخصيات من برا مصر. مصر الحاضنة اللي تجمع كل الاطياف وكل الجنسيات العربية. اتشرف اني لي بالجنسية اكون على الريد كاربت في مهرجان عربي الفضائيات العربية باسم قناة تن تي في. يعني سؤال ومش عارف هل هو يبقى صحيح ولا لا. السيد احمد الطلحي يعني هو دايما في الانشاد ويعني يمكن الحاجات الدينيه اقرب، بس يعني على الريد كاربت بشوفها صعبه شويه. ابدا بالعكس، والسجاده الحمراء تمد لكل صاحب ابداع، والابداع مش فقط في جانب الفن والابداع موجود في كل مجال، سواء كان في المجال الدعوي او في المجال الانشادي. كنا ولا زلنا في المجال الدعوي، ولا زلنا ايضا في المجال الانشادي، وكذلك في تقديم برامج تلفزيونيه. فوجودي اليوم على الريد كاربت بناء على البرامج التي قدمت عبر قناه تن تي في. هنشوف ايه جديد بقى الاخوه ابو شعر بقى؟ ان شاء الله هم موجودين، وحيكون ان شاء الله في اشياء كثيره